مرحبا. أنت ممكن تستخدم صوت حدا وصورة حدا ضمن خوارزمية بالذكاء الاصطناعي وتستخدم هيدا الصوت والصورة بفيديو. مثلا أنت تفتح الكاميرا وتصور وتحكي وتتحرك، بس ما بصورتك ما بصورتك وما بصوتك، بصورته وبصوته. شوف الفيديو. We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time. You see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. وهون المشكلة، الأمور عم تتعقد لأنه عم يصير كشفها لهي الفيديوهات إذا كانت مفبركة أو لا أصعب، لأنه هي الخوارزمية بتتعلم من أغلاطها وبتحسن من نفسها مرة عن مرة، والنتيجة الكشف عن هذا الفيديو إذا كان مفبرك أو لا بصير مثل ما قلت أصعب. تخيلوا مخاطر هذه الأمور. تخيلوا مثلا يطلع فيديو مفبرك لرئيس دولة مثلا عم يعلن حرب نووية على دولة ثانية، لبين ما تنكشف الأمور إنه هذا الفيديو مفبرك يمكن الأمور تكون كثير اتعقدت، وكثير أمثلة ثانية عن مخاطر هذا الموضوع. هذا خلى كثير دول وكثير شركات تاخذ الموضوع بشكل كثير جدي. طبعا هي التقنية المستخدمة بالذكاء الاصطناعي اسمها ديب فيك، بالعربي مفبرك بشكل كبير بشكل عميق. من هدول الشركات الأدوبي بالاشتراك مع التويتر ونيويورك تايمز قرروا يلاقوا حل لهي المشكلة، بحيث بتخلينا نتبع أصل الصورة أو الفيديو، هل الفيديو معدل مفبرك أم لا. بهالحل ممكن نوقف أي خبر بيصير ترند مثلا على مواقع التواصل الاجتماعي وهو بالأصل معدل. بدأت الأدوبي من تشتغل على هذا الموضوع من السنة الماضية، ومن كم يوم نزلت ملف PDF عم تحكي فيه بالتفصيل عن الموضوع، وضعت فيه ستاندرد أو معيار لحتى نقدر نعرف معلومات عن الصورة أو الفيديو، بحيث نعرف الموقع اللي اتأخذت فيه الصورة، الزمن، والأهم هل هيدا الفيديو أو الصورة معدل على برنامج معين أو لا. وهيك مثل ما قلت رح نقدر نعرف ونميز الأخبار الكذابة من الأخبار الحقيقية، مثل ما قال أندي بارسونز يلي عم يقود هي العملية بالأدوبي. قال ممكن نتصور المستقبل بأنه إذا شفنا أخبار بدون هيدا الستاندرد يلي هو اسمه CAI، فبسهولة أنت ممكن تعملها سكيب لهي الأخبار وما تعبرها، لأنه خلاص بتعرف أنه بقى في احتمالية كبيرة أنه تكون مفبرك. هذا الستاندرد اللي هو CAI ممكن يتوحد وممكن لا، يعني ممكن يتوحد انه تعتمدوا كل مثلا شركات الهواتف الذكية، وممكن لا. مثلا جوجل رفضت التعليق عن هالموضوع اذا كانت مهتمة او لا. الابل ما علقت على الموضوع لحد اللحظة. خلينا نحكي شو هي الديب فيك. الديب فيك هي تقنية اخترعها طالب دكتوراه اسمه ايان جودفيلو بعام 2014. هاي التقنية تعتمد على خوارزمية بالذكاء الاصطناعي اسمه جانس GAN أو Generative Adversarial Networks. خلينا نعطيه اسم للجانز مستر جانز. شوفوا هاي الصورة مثلا انباعت $450,000. ما كتير حلوة، بس شو الفكرة؟ انه انرسمت عن طريق هاي التقنية. الجانز هو يلي رسمها لهي اللوحة. كيف عم يشتغل مستر جانز؟ خلونا نعتبر انه مستر جانز عنده مخ مثل الانسان. هالمخ فيه نصفان او فصان، نصف يسار ونصف يمين. النصف اليمين بيحفظ نماذج عن صور حقيقية مثل لوحة الموناليزا مثلا. هذا النصف اليمين ذكي حافظ لوحات مثل ما هي، ونصف اليسار جاهل بالبداية ما بيعمل شيء غير انه يعمل لوحات عشوائية هيك ما إلها معنى وما حلوة ابدا بالبداية. تعالوا نسميه هيدا النصف اليسار الجنريتور او المولد. ليش؟ لانه بيولد صور عشوائية. المستر جانز لحتى يقدر يرسم لوحة لازم يتدرب. بمخه في تصورات لصور حقيقية، لرسمات حقيقية، بس يجي على الحقيقة ما عم يقدر يرسم شيء جميل، لأنه النصف الأيسر عم بيشوش عليه مثل ما قلت لكم، عم يولد صور عشوائية، فما عم يخليه أبدع بالبداية. مثل مثلا ما أنت أو أنا بنسمع أغاني كتير وبنحفظ أغاني ونغنيها، بس تعال لك يلا اعمل لي غنية، اعمل لي لحن وغني، ما راح تعرف. يمكن تعمل شيء بدائي كتير، بدك تدريب، بس تتدرب ممكن يطلع معك شيء حلو.
يعني مثلنا مثله. بعد التدريب بيبدأ رسم رسمات جيد. كيف صارت هيك؟ عند السيد جانز أو مستر جانز ميزة، هي الميزة اسمها المنطقي، مميز. بقارن الرسمة الأصلية الموجودة بالنصف اليمين مع الرسمة البدائية اللي عم يرسمها بالنصف اليسار. طبعا خلينا كمان هيدا المميز نسميه مستر دي. هيدا مستر دي ما بسهولة ترفع وصار منطقي أو مميز مثالي. طبعا مثله مثل غيره لازم يتدرب أول شيء من نتائج مستر جي. مستر جي عم يولد رسمات أول شيء بتكون ثابتة ما عم تتغير، يعني رسمات مثل ما هي. بعد مدة مستر دي بيكون اكتسب خبرة، هون ببلش عملية تدريب مستر جي. يعني أول شيء كان هو عم يتدرب من مستر جي، هلا هو بده يدربه لمستر جي عبر حلقات له، حتى نصل لنقطة انه مستر دي ما عاد قادر يفرق بشكل كبير بين النماذج الأصلية الموجودة بالنصف اليمين والنماذج يلي عم يرسمها مستر جي او الجنريتور يلي موجود بالنصف اليسار. وهون بيكون وصل للنتيجة اللي هي لوحة مزيفة أو صورة مزيفة. إن شاء الله يكون الشرح بسيط، أنا حاول بسط الموضوع قد ما بقدر. ما تنسونا من دعمكم، سبسكرايب، لايك، كومنت، أي شيء. شكرا، السلام عليكم.